شفت فيديوهاتك عود جاي اقلد، اقول لابويا، قلت له يابا انت ايش كم طفل عندك؟ احنا 12 واحد. شنو 12 واحد؟ 12 طفل. شاقي؟ اي والله. فسالته قلت له السلام عليكم، قال عليكم السلام، قلت له انت ايش كم طفل عندك؟ قلت له 12، قلت له عمري شنو بزون؟ صدق انتم 12 اخو واخو؟ 6 ولد و6 بنات. نفس الام لو متزوجة اثنين؟ نفس الام. لا شاقي والله. وشوية يعني لهم كمليها يعني على لا هو فريقها هي زيادة. يعني لا ام يعني 6 ب6 شنو زين، ما تجي شوية تسولف وياي تشرح لي شلون العيشة؟ ها ما تجي اسال بنتك شلون ملحق بيناتكم؟ على الله عاي فيها. والنعم بالله، شلون ملحق؟ هو اذا يريد يبوس واحد واحد بكم يخلص النهار. اي عافية. اذا يريد يجيب لكم شيء على هيك حكاية يخلص الاسبوع. اي ها هي. مراهميها. احكي لي الله عليك صار عندي يعني يومكم شلون يمشي والبيت بيه 12 طفل؟ بالدفره صايرة. زين الفطور شلون تلتمون؟ شنو الاجواء؟ تخبل والله، اموت عليهم. اكثر اخ قريب عليك؟ هم كلهم. واحد هذا يشع زين. واحد زينب اختي والله. قد عمرها؟ 5 سنين تقريبا. يرونه يا عم. اكبر واحد بيكم ايش قد عمره؟ صفاء 2006، احنا جايين بالصراحه حبيبتي من 2006 2023. عيني بعينك، حلوة الحياة وانت عندك 12 طفل؟ الف الحمد لله والنعم بالله، بس هواية. ايه شنو؟ بالعكس اموت عليهم، هم مونسينا والله، والله مونسينا. يعني اكبر واحد 2006 واصغر واحد 2023. شاقين، انا خايفة من هاي السنة. اي عافية، انا همي خايفة ننطب على 13. لا ان شاء الله بعد ها هي. والله احنا تعبنا. لا شوفي اذا اكو 13 تطلقين امك. لا انا اشرد اصلا بعد ها هي.